البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير. يا ربي يعطيكم داكشي اللي تمنيتو ان شاء الله. كما عودتكم دائما اليوم عاوتاني جبت واحد السلعه من شي ان، دي زارتيكل اللي هما جداد وفريدين من نوعهم، يعني حتى هما اول مره. دائما تنجيب الجديد صراحه، ولكن هاد لي زارتيكل هادو اللي عندي هنا دي تريوك اللي اول مره غنبارطاجيهم معكم. وغادي نبارطاجي معكم واحد الحاجه اللي هي دابا دايره كما كنقولوا بوم في السوشيال ميديا. واحد العباد تيداروا في النيف على قبل لي بوان نوار، وغادي نبارطاجيهم معكم. وابري فيديو اخر غادي نستعملهم على النيف ديالي، وغادي نشوفوا الريزولطا اونصومبل كومسا باش نعرفوا واش هاد العيبات هادو اللي غادي هذا ديال اللي كيحيدوا لي بوان نوار واش سيغ يعني 100% بصح تيحيدوا، ولا غير عندهم هاد الضجه هادي على والو. الوغ ما تنساوش دائما تشتركوا في قناتي، تفعلوا الجرس، لايك الكومونتير كما عودتكم دائما. الوغ غادي نبدا معكم اول حاجه بواحد لارتيكل مع تقريبا دابا صافي الدخول المدرسي على الابواب. الوغ غادي نبدا معكم بهاد الكارطابل هادي البنات، شوفوا كيفاش دايره، فيها الجيوب لابيل واضطريت نقطع الفيديو. الوغ كما كتشوفوا الكارطابل ديالنا ها هي البنات، كبيره بزاف، يعني تهز كاع اللوازم ديال وليداتكم اللي كيقراو في الابتدائي ولا عرفتي. باش زوين هادشي صراحه دايرين. شوفوا كيفاش دايره من الداخل البنات، وكما قلت لكم كتهز، ماشي زعما شي حاجه اللي خفيفه. وشوفوا الجيب اللي فيها الداخل، فيها شوفوا كيفاش داير هنايا فيها شي تقريبا جوج ديال الجيوبه، واحد جوج، هذا كبير، غزاله بزاف. فيها هادو في الجناب كيف ما كتعرفوا، وفيها هذا وهذا اللي وريتكم البنات. البري ديالهم البنات دايره 138 درهم، يعني بحال اللي كنقولوا 2400 2800 ريال عفوا، يعني تقريبا 140 درهم. واعره بزاف، لا كاليتي ديالها خطيره صحيحه صراحه، ما عندي ما نقول فيها. دونك اول ارتيكل نقول عليها توب دي توب، واعره البنات. يعني لي كارطابل لوليداتكم غير خذوهم، فنين بزاف من عندي انا. الوغ ثاني ارتيكل غنبارطاجي معكم البنات واحد الشوميز ديال واحد السيده كتلبس واحد اكس ال. المهم الشوميز ها هي البنات، انا ما عقلتش بالضبط البري ديال الشوميز. شوفوا هاد الشبيكه هذه اللي فيها هنايا، عطاتها واحد الصراحه واحد يعني واحد زيناتها، زينت لينا الشوميز، واعره بزاف. الثوب ديالها خطيره البنات، واعره ما عندي ما نقول فيها، رطيطبه ويعني واعره بزاف. شوفوا لي مونش ديالها فيها جوج ديال الصديفات، و افيك لا سانتور ديالها. ها هي لا سانتور البنات. كما قلت لكم البري اكزاكت واش 198 درهم. المهم هذا هو البري ديالها، مهم 198 درهم، ما فايتاش نهائيا 200 درهم. هادشي اللي قدرت نعقل عليه، ان 200 درهم ما ديباساتش هاد البري هذا. عجبتني فيها هاد الشبيكه هادي، غزاله بزاف. الوغ حتى هي نقول عليها توب دي توب. شنو اخر نبارطاجي معكم البنات؟ واحد البيروك ديال الشعر. نورمالمون هاد البيروك هذا ما غاديش نحلو لحقاش شوفوا الطريقه باش مونبالي، يعني انا ما نقدرش نحلو، خفت ما نعرفش نرجعو وحيت ماشي ديالي. الوغ شوفوا كيفاش كيجي هاد البيروك هذا. نخلي لكم لا فوتو ديالو، فن غزال بزاف. البري ديالو البنات 179 درهم، واعر صراحه عجبني، غزال بزاف. مولاتو خداتو عجبها. الوغ ما نزيدها غير الخير. راه قلت لكم عندهم هادشي ديال الشعر كيف ما ديجا بارطاجيت معكم في الفيديو. ديك لا فرونش اللي ديجا بارطاجيت معكم اللي كنت دايره، كتبان طبيعيه وغير ب 18 درهم، يعني ماشي شي حاجه اللي غاليه بزاف ولا ما غاديش تقدروا تشريوها. الوغ نبارطاجي معكم البنات واحد الصاك ديجا كنت كنبارطاجيه معكم بليزيور فوا. كيشريو بزاف البنات، داير كدا و 30 درهم، فن غزال مينيون بالسانتور ديالو. ها هي ذهبيه،
غزال بزاف بزاف، ما عندي ما نقول فيه، صغيور ومتيول وزويون. الوغ ها هو البنات، ندير السانتير ديالو هنايا. كانوا خداو بزاف ديال البنات اللي كتشوفوا عندي في الفيديو كتكومونديه من عندي. الوغ ها هو البنات، داير 38 درهم، مهم 36 درهم، 37 درهم، 38 درهم. هذا هو البري ديالو، ما عرفتش اين وحده فيهم بالضبط، ولكن كيف ما نعاودكم دائما نحط لكم لا فوتو بليس البري ديالو. الوغ شنو اخر غنبارطاجي معكم البنات؟ هاد الصاك حتى هو داير كدا و 30 درهم. ما عقلتش بالضبط شحال بالضبط، ولكن حتى هو داير كدا و 30 درهم. صغيور زويون اصلا. لاحظتوا هادشي اللي ولا خارج دابا غير هاد السويكات صغيورين، طبيعه الحال كاينين الكبار حتى شي حاجه ما كتفوت المده ديالها. الوغ ها هو حتى هو البنات كيف ما قلت لكم كدا و 30 درهم. الماتيير ديالو واعره بزاف، ترونسبارون، من داك النوع المزلج، افيك لا سانتور ديالو طويله. شوفوا لا سانتور ديالو البنات فنه صراحه. هاد لا سانتور ديالو كتكون في الجنيبات هادو كيتشدوا من هنايا وصافي. هذا هو السويك ديالنا زويون ومتيول او منطون. كما قلت لكم البري ديالو كدا و 30 درهم، يعني ما فايتهاش. المهم هذاك الشيء اللي عقلت عليه. هاد الطلبيه هذه كان جاتني فيها بزاف ديال لي زاكسيسوار، بزاف ديال البنات خداو لي بيجو، خداو بزاف ديال لي بيجو. الوغ جانا واحد السويك اخر عاوتاني حتى هو صغيور ومطور. الوغ ها هو البنات، هاد لا كولور واعره بزاف اونطخ لورانج اي لو مارون، يعني ما بين لورانج والمارون. دابا هاد الصاك هذا خصو حتى يعمر البنات عاد يبان، حيت دابا هو خاوي. الوغ تيبان بحال هكذا، وعنده السانتور الطويله ديالو بيان سور اللي كتهزي بها. ها هي البنات، ما بغيتش نجبدها. وعنده هاد البابيون هذه حتى هي كتلصق فيه. الوغ البري ديالو ما نكذبش عليكم ما بقيتش عاقله على لو بري ديال هاد الصاك هذا صراحه. ما بغيتش نقول شي حاجه انا ما عارفاهاش. الوغ حتى هو غادي نقول عليه توب ديال وحده اخرى. الوغ هذه البنات بوشيت، ها هو فنيون بوشيت زوينه البنات. صراحه حتى هي زوينه، بزاف ديال الناس خداو من عندي هاد لي بوشيت هادو. صراحه هذه زوينه وصحيحه. البري ديالها البنات ما نقدرش نقول لكم واش كدا و 20 درهم. ما فايتش هاد لو بري هذا، ما فايتش 30 درهم، كدا و 20 درهم جو بونس هذا هو البري ديالها. الوغ ندوزو شي حاجه اخرى، ما بغيتش نبقى نطول عليكم باش هذا باش ما يجيكمش الملل. وعندنا هاد السويك البنات، ها هو نحلو معاكم. هاد السويك البنات كيجي بلاتي، المهم هاد السويك البنات كيجي بحال هكذا كيعمر، وعاد غادي يبان لكم. شوفوا الداخل ديالو، عرفتي كيفاش داير بحال الدان فيه الداخل. البري ديالو ما بقيتش عاقله. وهذه هي السانتور ديالو اللي كتربط، كتشد بحال هكذا. غنوريكم الطريقه. صافي كتربطوه عادي بحال هكذا. البري ديالو الصراحه ما عقلتش، ما نقدرش نقول لكم شي حاجه اللي انا ما عارفاهاش وما بقيتش عاقله عليها. الوغ المهم تقدروا تصيبوا هاد السانتور كيف ما بغيتو نتوما. انا مهم انا عندي لها بحال هكذا باش نبين لكم الصاك كيفاش تيجي. المهم ليكم الاختيار البنات، تقدروا السانتور تصايبوها كيف ما حبيتو. غير انا بغيت نوريكم غير اكزامبل وصافي بحال هكذا كيجي. المهم انا راه ما درت خربيقه زربيقه، ما صراحه ما عرفتش كيفاش نصايبها. ها هو والبري ديالو البنات كيف ما عودتكم دائما غنحط لكم البري ديالو ولا فوتو ديالو كيفاش كيبان تصاور. بزاف ديال البنات كيشريو شي سيكان صراحه كيكونوا معولين على شي حاجه وكيلقاو حاجه اخرى. يعني هادشي كاين حيت خصوصا في هادشي ديال اللي شوبينغ في الانترنت ضروري كيكون واحد الفرق، سواء كيكون
احسن من التصويره، سواء كيكون ماشي داكشي اللي على بالك. وكيوقع بزاف ديال صراحه بزاف ديال البنات وقع لهم بحال هادشي. هذا البنات فونديشن باقا نعقل، دارت 130 درهم، خديته لواحد السيده سميتو ميراكل. كما قلت لكم البنات هذا هو الفونديشن، البري ديالو كما قلت لكم 38 درهم. وها اللون ديالو ريفيرونس البنات واحد، ها هي، ما عرفتش هنا باينه لكم مزيان ولا لا، المهم بلاتي انا نقاد. المهم الريفيرونس ديالو واحد، زوين بزاف البنات، بزاف ديال الناس جربوه وقالوا باللي راه زوين وكيغطي هادوك لي طاش اللي في الوجه. المهم دارت 130 درهم. انا صراحه ما عمري ما زعمت على شي حاجه بحال هكا الفون دو طون داكشي، كما ديجا بارطاجيت معكم في الفيديو. كناخذ ديال لا روش بوزي زوين بزاف، راه معروف طولوريان، راه معروف صراحه كلشي كيديرو تقريبا. المهم غنشوف معكم دابا لي بيجو. كاين هذا البغاسلي، ها هو، ما عرفتش ما عقلتش مزيان صراحه واش 11 درهم ولا 12 درهم. المهم كاين هذا البغاسلي هذا فنيون كيجي غزال في الايد. ندوز لحاجه اخرى، كاين هذا غنحط لكم لا فوتو ديالو بليس البري. انا واقيلا على ما بقيت عاقله هذا داير 22 درهم. هذا البغاسلي هذا غنحط لكم لا فوتو باش يبان لكم بالضبط كيفاش داير. وكاين هذا البنات كيكونوا نورمالمون ثلاثه، كاينين ثلاثه، ها هو ثلاثه. غنحط لكم لا فوتو بليس البري ديالها. كاينين البنات هاد الطوينغات، ها هما غزالين صراحه زوينين. جو بونس واش 11 درهم. المهم نحط لكم البري كيف ما عودتكم دائما، ما عقلتش على البري اكزاكت، ولكن كيجيو فنين غزالين. غير واحد نصيحه، لي بيجو ديال شي انا البنات ضروري ما كيتبدل لهم اللون. راه كما كتعرفوا الحاجه رخيصه ضروري ما كيكون يعني اكيد ما شاريه شي حاجه غاليه اللي غيبقى اللون ديالها ما كيتبدلش. المهم كنسمع بزاف ديال البنات كيديروا ديك لا باز ديال الصباغه باش كيبقى اللون هو هذاك، جربوها. وكاين هاد الطوينغات البنات حتى هما، ها هما ما غاديش يبانو مزيان هادشي. شوفوا كيفاش دايرين البنات هادو، واش 9 دراهم حتى هما ولا 10 دراهم. المهم انا غادي نحط لكم البري اكزاكت باش تعرفوا شحال دايرين. صراحه اللي بيجوا عندهم في الشكل وداكشي واعرين، كيعجبوني انا صراحه. بغيت لي ديجا بارطاجيت معكم اخر. البنات كاينين هاد السنيسلات هادو اللي كيداروا في النضيضرات، ها هما جبت منهم بزاف، ديجا بارطاجيت معكم في الفيديو اللي قبل في الغوز بيبي وفي الدوغي. وكاينه هذه في لارجونتي، بري ديالهم 6 دراهم، ما كيتعداش هذا البري هذا. وكاينين البنات هاد لي ميغوار هادو ميغوار ديكور او ميم طون، كيداروا في الحيط، كيتلصقوا في الحيط يعني على شكل ستيكرز، وكتلعبي بهم كيف ما بغيتي. انا غنحط لكم لا فوتو ديالهم كيفاش تيجيو في الحيط، وتقدروا تنقلوا يعني الديزاين ديال هاد الميغوار هادو كيفاش كيجيو في الحيط وديروا بحالهم. صراحه زوينين بزاف، رخاصين، دايرين غير 22 درهم. كاينين في دو كولور، هذا داك الفضي، وكاين واحد اللون اخر بحال داك سميتو البرونز، داك اللون برونزاج يعني اش كيقولوا ليه برونزي. المهم بحال داك اللون بحال هكا. الوغ بقيت دابا بقات لي غير هاد لي بغاسلي بزاف، ها هما كيجيو في الايد فنين غزالين. ما بغيتش نحلهم البنات، غنحط لكم لا فوتو ديالهم كيفاش كيجيو. الا بقى ينفعني عقلي دايرين 22 درهم حتى هما. الوغ غنبارطاجي معكم حاجه اخرى. هاد لي تريك هادو ديال الناس اللي تيمشيو مثلا البحر بيسين، مهم ما تيبغيوش داك الماء يدخل لهم في النيف ديالهم. الوغ هادو سميتو كيداروا في النيف، و باش كيسدوا النيف ما يدخلش ليه الماء. وكاينين هادو ديال الودنين معاهم نفس هذا
كديرها في الودين ديالك باش حتى الودين ديالك ما يدخلش ليهم الماء. البري ديالهم البنات 25 درهم، غزالين صراحه فهمتني. الوغ كيف ما كتشوفوا دابا بقات لنا اخر ارتيكل اللي هضرت لكم عليها في الاول، هي ديال هاد البنات. هادو هما اللي ديجا دويت لكم عليهم ديال لي بوان نوار. انا صراحه زعمتني واحد صاحبتي خداتهم، كنت جبتهم ليها نيت وجربتهم قالت لي واعرين واعرين وافيكاس لي بوان نوار. وهذا صافي اضطريت حتى انا باش نشريهم، وغادي ندير لكم فيديو ان شاء الله غادي نجرب معكم فيه واش بصح زوينين ولا لا. غادي نجرب يعني غنديروه اونصامبل وتشوفوا الريزولطا كيف ما هي، واش بصح يستاهلوا هاد الضجه هادي، حيت كاع الناس كيهضروا عليهم وتيقولوا باللي راهم زوينين. البنت كانت خداتهم 30 درهم، دابا البنات دايرين فيهم السولد رجعوهم ب 19 درهم. الوغ حتى انا تدخل خديتهم ب 30 درهم 29 درهم، هذا هو البري اللي خديته بيهم. الوغ ماشي مشكل. مهم البنات كنتمنى دائما تكونوا استفدتوا معايا، تشتركوا في القناه ديالي، تفعلوا الجرس، لايك والكومونتير كيف ما عودتكم دائما. ما سخيتش بكم، السلام عليكم وبيانتو، باي باي.